السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديالي ديال اليوم. اليوم ان شاء الله وتحت طلب احدى المتتبعات طلبات مني انني نبقى ننزل مرة العروض ديال بيم، وانا اليوم غادي ننزل لكم العروض اللي كاينه. وهنايا كاينه هاد الادوات ديال الحمام اللي داروها بيم وزوينه الصراحة، 149 درهم، ثمن مناسب، فيها يعني المراية وفيها ديال فرشاة الاسنان، ديال papier toilette، ديال الصابونه، وفيها المراية والزجاجه ديالها، وفيها ديال الفوطات. يعني الثمن مناسب وحتى الشكل ديالهم simple، ما كيديموداش وزوينين. وغادي نوريكم العروض اللي كانت يعني في البارح في الجمعة، لانه بيم كاينين شي وحدين اللي كيبقاو عندهم يعني بحال هاد الحوايج، وكاينين اللي ملي كتجي السلعة كطير، يعني ما كتبقاش. غنخليكم مع الصور، فلا بانت لكم شي حاجة توجهوا، عجباتكم توجهوا الاقرب بيم ليكم وشوفوا حظكم، ربما تلقاو مازال يعني شي حاجة باقا كاينه. فهنايا خداو الناس بزاف هاد المطله، خداو هاد المخاد، يعني تقداوهم الناس. غنخليكم مع الصور. وهنا البنات العروض ديال يوم الثلاثاء 26 مارس، كاين المكياج، داكشي زوين بزاف. غنخليكم حتى هما مع الصور وتشوفوا الى عجباتكم شي حاجة تكونوا موجودين ان شاء الله باش تمشيو تاخذوها في الوقت المناسب. وهنا البنات كما كتشوفوا العروض ديال 29 مارس ممتازة بالنسبة للرياضيين، كاين احذية رياضية، كاين الات رياضية، يعني انا نخليكم مع الصور وانتم غادي تشوفوا. وبالنسبة للعروض ديال 2 ابريل كما كتشوفوا كاين يعني التغذية العامة، نخليكم مع الصور ديالهم وتشوفوا الاثمنه. وان شاء الله نتمنى ان يعني الاخت اللي طلبات مني انني ندير لها يعني شنو كينزلوا بيه، يعني جبها الفيديو، وان شاء الله الى عجبكم بحال هاد الفيديوهات ان شاء الله نبقى نديرها لكم مرة مرة. ونتمنى اللي ما عمره ما شاف القناة ديالي وكانت هذه اول مرة انه يشترك في القناة ويفعل زر الجرس باش دائما يوصلوا الجديد. واللي دائما متبعني كنقول لي شكرا بزاف على المتابعة، وشكرا على اللايكات وعلى التعليقات المحفزه، وخليت لكم الراحة.